بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. أبنائي بناتي الطلبة سنة أولى متوسط، في درس جديد من دروس الرياضيات المبرمجة في الثلاثي الأول، ولننطلق على بركة الله في محتويات أو ماذا سأتعلم من هذا الدرس. إذن درسنا اليوم سوف يكون عن ضرب وقسمة الأعداد العشرية، بعدما كنا تطرقنا في الدرس السابق إلى جمع وطرح الأعداد العشرية. اليوم سوف ننتقل مباشرة إلى ضرب وقسمة الأعداد العشرية. إذن ماذا سأتعلم من هذا الدرس؟ أولا، الطريقة الصحيحة لضرب عدد عشري في عدد عشري. ثانيا، الطريقة الصحيحة لقسمة عدد عشري على عدد طبيعي. ثم في الأخير الطريقة الصحيحة لقسمة عدد عشري على عدد عشري آخر. إذن فلننطلق كما عودناكم دائما في دروسنا بتطبيقات عن هذه المواضيع، ومن ثم أتعلم كيف أو أتعلم القواعد التي يجب أن أتعلمها في هذه المواضيع. الموضوع الأول أو النقطة الأولى التي كنا قد تطرقنا إليها وهي ضرب الأعداد العشرية. إذن ضرب عدد عشري في عدد عشري، كيف ستتم هذه العملية؟ وببساطة تامة قلنا سابقا في الجمع والطرح أنه يجب أن أرتب العدد العشري حسب مراتب هذه الأرقام المكونة لهذا العدد العشري. يجب ترتيبها بأجزاء الوحدات تحت أجزاء الوحدات، أجزاء العشرات تحت أجزاء العشرات، وعفوا أجزاء العشرات تحت أجزاء العشرات، وأجزاء المئات تحت أجزاء المئات، وكذلك أجزاء الآلاف تحت أجزاء الآلاف. كما أن الجزء الصحيح كذلك يرتب بالوحدات أو الآحاد تحت الآحاد، والعشرات تحت العشرات، والمئات تحت المئات. هذه العملية هي ليست مهمة في عملية الضرب والقسمة، لكن من الأحسن أن يتم ترتيب الأعداد كما هي الطريقة المعمول بها ولا الطريقة المعمول بها في الجمع والطرح. إذن في الضرب هي ليست مهمة، ولكن من الأحسن أن نقوم بترتيب هذه الأعداد العشري. لكن في قاعدة في الأخير يجب أن أتعلمها، أو القاعدة الأولى، نقوم بعملية الضرب مع إلغاء أو التغاضي عن وجود الفواصل. يعني وش معناها؟ أننا نقوم بعملية الضرب وكأن الفواصل غير موجودة، لكن في آخر العملية سوف نقوم بخطوة لأضع الفاصلة في الناتج. إذن نقوم أول شيء أننا نقوم بعملية الضرب مع إلغاء أو التغاضي عن وجود الفواصل. إذن سوف نقوم بهذه العملية التي أمامنا، وهو 166.658 عدد عشري في 4.122 عدد عشري آخر. إذن 2 في 8، نبدأ بالاثنان. 2 في 8 16، 6 ونحتفظ بالواحد. 2 في 15 والواحد 11، واحد ونحتفظ بالواحد. 2 في 6 12 والواحد 13. قلنا لا نأخذ الفاصلة بعين الاعتبار، 13 نحتفظ بالواحد فوق 6. 2 في 6 12 والواحد 13. إذن 13. كذلك 2 في 6 12 والواحد 13. 2 في 1 2 والواحد 3. بعدما أتممنا مع الاثنان ننتقل إلى العدد الثاني أو أجزاء المئات. نضع نقطة كما تعلمنا، أو صفر في عملية الضرب، نضع النقطة ثم نقوم بالعملية
عملية الاثنان ضرب كل هذه الأرقام. إذا 2 في 8 16 6 ونحتفظ بالواحد. 2 في 5 10 والواحد 11 ونحتفظ بالواحد. 2 في 6 12 والواحد 13 كذلك نحتفظ بالواحد. 2 في 6 12 والواحد 13 ونحتفظ بالواحد. 2 في 6 12 والواحد 13 3 ونحتفظ بالواحد. 2 في 1 2 والواحد 3. لما ننتقل إلى الواحد أو العدد الثالث ماذا نفعل؟ نقوم بوضع نقطتين هكذا، نقطتين، نقطة هنا ونقطة تحت الستة، ثم نواصل العملية. ننتقل إلى الواحد. 1 في 8 8. 1 في 5 5. 1 في 6 6. 1 في 6 6. 1 في 6 6 كذلك. 1 في 1 1. إذن أنهينا مع العملية أو الرقم الثالث لهذا العدد العشري. ننتقل مباشرة إلى العدد 4. قبل الانتقال إلى 4 ماذا نفعل؟ نضع 3 نقاط أو 3 أصفار كما تشاء. هنا كل مرحلة أنتقل إليها يجب إضافة نقطة أو صفر، لأن هذه النقطة تعتبر صفر، ثم ننتقل إلى عملية الضرب. إذا 4 في 8 32 2 ونحتفظ بالثلاثة. 4 في 5 20 والثلاثة 23 23. 4 في 6 24. هنا قلنا 4 في 5 23، إذا احتفظنا بالاثنان. 4 في 6 24 والاثنان 26 26 26. 4 في 6 24 والاثنان 26 26. كذلك 4 في 6 24 والاثنان 26. و4 في 1 4 والاثنان 6. إذا أتممنا جميع العمليات، أتممنا جميع عمليات الضرب. ننتقل مباشرة إلى النتيجة. إذا نتيجة هذه العملية 6 زائد أصفار 6. 1 زائد 6 7 وصفر وصفر تبقى 7. 3 زائد 1 4 والثمانية 4 والثمانية 12 2 ونحتفظ بالواحد. 3 زائد 3 6. 6 زائد 5 11. 11 زائد 2 11 زائد 2 13 والواحد الذي احتفظنا به 14 14. إذن 1 ونحتفظ بالواحد. 3 زائد 3 تساوي 6. 6 زائد 6 يساوي 12. 12 زائد 3 يساوي 15 والواحد الذي احتفظنا به عفوا أعيد الحساب. 3 زائد 3 6 والستة 12 والثلاثة 15 والواحد 16. إذن 16. 1 زائد 3 أو 3 زائد 3 6 والستة 3 والستة 12 والستة 18 والواحد 19. 19. 3 زائد 6 9 والتسعة زائد 5 15. 9 زائد 6 15 والواحد 16. 16. إذن 1 زائد 1 2 والستة 8. 6 تبقى 6. إذن
هنا أتممنا العملية دون أن مع إلغاء أو التغاضي عن وجود هذه الفاصلة. المرحلة الثانية نذهب إلى الناتج. ماذا نفعل في الناتج؟ إذن أولا نقوم بحساب كل الأرقام التي هي بعد الفاصلة في العددين هذه. نقوم بحساب هذه الأرقام. عندنا رقم 2 3. انتبه معي مليح هنا ابني وابنتي إلى هذه العملية. نقوم بحساب كل الأرقام التي تقع بعد الفاصلة والتي هي بعد الفاصلة. إذن العدد الأول 166.658. لدينا رقم 2 3. إذن لدينا 3 أرقام بعد الفاصلة. والعدد الثاني 4.122. لدينا رقم 2 3. إذن لدينا كذلك 3 أرقام بعد الفاصلة. 3 زائد 3 كم تساوي؟ تساوي 6. إذا نذهب إلى الناتج في الأخير. نقوم بحساب عدد الأرقام في الناتج ونضع الفاصل. ما معناه هذا؟ لدينا قلنا في الرقم الأول 6 أرقام بعد الفاصلة، والرقم الثاني 6 أرقام بعد الفاصلة. لدينا إذن في الرقمين معا 3 زائد 3 يعني 6 أرقام بعد الفاصلة. نذهب إلى الناتج، وهذه العملية مهمة جدا. حذاري أن نقوم بنسيان أو يقوم أبناء الطلبة بنسيان هذه العملية. إذن لدينا 6 أرقام في العدد المضروب والعدد الثاني، ثم نحسب هنا في الناتج 6 أرقام. رقم 2 3 4 5 6 ونضع الفاصلة. إذن الناتج الذي تحصلنا عليه يكون كما يلي: 664,964,276. إذن هذا هو ناتج الضرب للعملية التي قمنا بها، وهذه هي الطريقة الصحيحة لضرب عدد عشري في عدد عشري. أهم نقطة في هذه العملية هي حساب الأرقام بعد الفاصلة في كلا العددين، ثم نقوم بحساب عدد الأرقام الذي تحصلنا عليه في العددين بعد الفاصلة في الناتج. إذن لدينا هنا 6 أرقام بعد الفاصلة، وذلك راجع إلى أن العدد الأول 3 أرقام والعدد الثاني 3 أرقام. إذن 3 زائد 3 هي 6 أرقام، لذا يكون الناتج كما يلي. ننتقل مباشرة إلى قسمة عدد عشري على عدد طبيعي. في هذه العملية سوف نتعلم كيف نقوم بقسمة عدد طبيعي على عدد عشري، وفي هذه العملية بالذات سوف نقوم كذلك بعدها في العملية الموالية عند قسمة عدد عشري على عدد عشري آخر. سوف نقوم بخطوة لتحويل العملية إلى عملية قسمة عدد عشري على عدد طبيعي. إذن نقوم بقسمة هذا العدد العشري 166.658 على العدد 11. ماذا نفعل؟ إذن كما تعلمنا في القسمة، هنا نضع الفاصلة بعين الاعتبار. إذن عندنا 1 قسمة 11 لا نستطيع، نأخذ رقمان. لدينا 16 قسمة 11 1 في 11 تساوي 11. ثم نقوم بطرح
11 من 16. 6 ناقص 1 5. 1 ناقص 1 0. نقوم بإنزال الستة. نقوم بإنزال الستة. 56 قسمة 11 قسمة 11 قسمة 11 تساوي 5. 5 في 11 55. 55. ثم نقوم بعملية الطرح. إذا 6 ناقص 5 تساوي 1. 5 ناقص 5 يساوي 0. فلتنتبه ابني وابنتي في هذه المرحلة. هنا وصلنا إلى إنزال العدد العشري أو العدد الذي بعد الفاصلة. أنزلنا الستة. الستة هنا بعد الفاصلة. عند إنزال العدد الأول بعد الفاصلة هنا نضع الفاصلة هنا. انتبه معي مليح. هنا قمنا بالعملية عادي وكأننا نقوم بعملية قسمة عدد طبيعي على عدد طبيعي، لكن عند إنزال العدد 6 هنا الذي يقع بعد الفاصلة نذهب إلى الناتج ونضع الفاصلة. مفهوم؟ نواصل العملية. 16 قسمة 11 تساوي 1. 1 في 11 هي 11. 11. إذا 6 ناقص 1 5 و1 ناقص 1 0. ننزل كذلك الخمسة. ننزل الخمسة هنا. ننزل الخمسة. 55 قسمة 11 تساوي 5. 55 قسمة 11 تساوي 5. 5 في 11 هي 55. 55 وتساوي 0. ننزل الثمانية. ننزل 8. ننزل 8 هنا. 8 قسمة 11. انتبه معي مليح. 8 قسمة 11 لا نستطيع، لكن ماذا نفعل؟ أضع 0. 0 في 11 يساوي 0. 0 ناقص 8. 0 ناقص 8 يساوي 8. لأضيف صفرا آخر. هنا 80 قسمة 11 تساوي 7. 7 في 11 77. 77. إذا 77 80 ناقص 77 تساوي 3. نواصل العملية هنا. نواصل العملية هنا ب 11. عندنا الناتج 15.150. 7 قلنا 3. وصلنا إلى 7. 3 أضيف لها 0 تساوي 30. 30 أضيف ل3 0 تساوي 30. 30 قسمة 11 تساوي 30 قسمة 11 تساوي 2. 2 في 11 تساوي 22. الباقي 8. إذا هنا 8 أضيف لها 0 80. 7 في 11 77. باقي 3. إذا رجعنا إلى أن العملية سوف تتكرر في كل مرة. إذا هو الناتج عملية غير منتهية. نكتفي إلى هذا الحد. يعني العملية سوف تبقى 72 72. نحن نكتفي بأخذ 5 أرقام بعد الفاصلة. إذا ناتج هذه القسمة ناتج القسمة هو 15.150 عفوا 72. نكتفي بهذا الحد. إذا 15 و72. 15.15 15,072. قلنا في عملية القسمة قسمة عدد عشري الأهم ولا أهم مرحلة في عملية قسمة عدد عشري على عدد طبيعي هو عند إنزال الرقم الذي بعد الفاصلة في المقسوم. هنا المقسوم
وهنا القاسم، وهنا الناتج. عند إنزال الرقم الذي بعد الفاصلة نقوم مباشرة بوضع الفاصلة في الناتج. هذه هي الطريقة الصحيحة إذن كما قلنا أبناء الطلبة أننا بعدما قمنا أو تعلمنا كيف نقوم بقسمة عدد عشري على عدد طبيعي، ننتقل مباشرة إلى العملية أو المرحلة الأخيرة، وهي قسمة عدد عشري على عدد عشري آخر. الأمر بسيط وبسيط جدا، لكن بالقيام بمرحلة سوف نتعلمها الآن مع بعضنا البعض. فليكن لدينا العددين العشريين التاليين 122.342 قسمة 1.22. إذن لدينا عددين عشريين قسم بعضهما البعض. هذه الكتابة كيف أستطيع أو كيف يمكنني كتابة هذه القسمة على شكل كسر؟ إذن نقوم بكتابة هذه العملية أو هذه القسمة على شكل كسر 122.342 قسمة 1.22. ماذا تساوي؟ لدينا تعلمنا سابقا في ضرب الأعداد أو في ضرب الكسور أننا قلنا عند ضرب بسط الكسر في عدد يجب ضرب المقام في نفس العدد. إذن هنا سوف نقوم بعملية بسيطة. ما هي هذه العملية؟ هي تحويل. قلنا هذا هو المقسوم وهذا هو القاسم. سوف نقوم بتحويل القاسم إلى عدد طبيعي لنقوم بالعملية كما تعلمناها سابقا. إذن لدينا هنا 122 وهنا 1.22. ماذا نفعل لل 1.22 لتصبح عدد طبيعي؟ جيد، نضربها في 100. 1.22 ضرب 100. وكذلك ما دام أننا ضربنا البسط أو المقام في 100، يجب كذلك أن نضرب البسط في نفس العدد واللي هو 100، يعني 222.342 ضرب 100 لأتخلص من فاصلة هذا العدد واللي هو القاسم، يصبح لدينا عددا طبيعي. ونقوم نقوم بحساب النتيجة تكون قلنا عند ضرب عدد عشري في عدد قوة من قوى العدد 10 واللي هي 100، نقوم بإزاحة الفاصلة إلى اليمين بعدد الأصفار، يعني إزاحة فاصلة هذا العدد إلى اليمين برقمان لتصبح النتيجة 12,234.2. قسمة كذلك هنا 1.22 في 100، نقوم بإزاحة الفاصلة إلى اليمين بعدد الأصفار، يصبح لدينا العدد هو 122. لتصبح في الأخير عملية القسمة كما يلي، ونقوم بالقسمة كما تعلمناها سابقا 12,234.2 قسمة 122، ونقوم بعملية القسمة كما كنا قد أجريناها سابقا. إلى هذا الحد استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دمتم في رعاية الله وحفظه أبنائي وبنات الطلبة في درس جديد من دروس الرياضيات.